وهلا والله حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير صحة وعافية. اليوم جولتنا غير شكل في شمال العراق، ان شاء الله تقضون اوقات ممتعة وياي. اذا كنتوا جداد بالقناة لا تنسون الاشتراك بالقناة، سبسكرايب بالقناة، تفعيل جرس القناة حتى يوصلكم كل جديد. راح اخليكم تستمتعون بالاجواء، ان شاء الله تقضون اوقات ممتعة وياي. وانا حسن لا شلون حليب وزين؟ شلون؟ ما يصير.
ممنوع يا حبيبي. طب ما يخليك روح للبحيرة ما تدخل. هناك تسبح قد ما تريد براحتك. انا بدي تعبر منها عليك هذه براحتك. صعبي على جنبي. مو عازف من يعازف اجازف. اسمه بحبوت. تعال قاعدين عرضه بارد عرضه بارد احنا حاليا هسه بالزاب الاسفل والمنظر كلش حلو. جديد يشتري مكسرات خوش مكسرات. صار له ساعة ذوق وعادي ما هذا مركز مال التنظيف. مشي امشي نتوافق قاعدين بس للامانه ما بيها ان شاء الله. كافو ما مليت. لا عامل بعد شو اكلت؟ بعد اذا عامل ترى ما حضرين هسه ب 44 كيلو.
من ارجع اشتري منك؟ من ارجع اشتري منك؟ بيت فوق القهوة. ها؟ هو حيرة التواليت. بيت فوق. فوق طابقة ثانية. اقول لك ضياء هذا اللي ايده يطر شنو؟ هذا غراب يقول لي غراب وجهك اسود. هذا عندنا واحد اقوى منه. قال له حاسب. كف طلع عني هو انا قلت طلع لي يشتغل هذا يجدد السوق. هذا عايز اقول لك كان حيعمل لي ايه ولا قبل. لا هذا الغراب اللي راح منها باع البحر ضياء. احمد وين ما يحار؟ وين؟ ويلي لو ادري قضيت الايام كلها هنا. بس باع المنظر منها باع المنظر. لا مفتوحة بيبان. باع المنظر يخبط. لا بس هذا منظر عبيط. منظر عبيط يا هذا كذا وين شيء دافنه انت. باع منها ضياء. هو تحسين باع. هسه شفت الفيديو قلت له ودينا. غير يخبط والله لو ادري قضيت الايام كلها هنا. هذا الدوكان. ان الله لا البحيرة شمال بس باع المنظر. حسين زارب الرحله ما عليه. ما له كلام. ها بحيرة دوكان. أكيد إذا نزلة صعبة ننزل. لك هات حسين. صدق المشي هذا انا نزلت منه ما اصحى. جيب وحدة خلينا نشوف. وهاي بحيرة دوكان. تعال عمري تعال. نسيت يا حسين. كيف تسوي جنب؟ هنا توقعي يا حبيبتي. يعني صار في راسي قاعد يوجعني بس ما عندي عيال. هاي ساير قدر.
بالعروسة هذا شو يسموه؟ بعد ذاك الطير ذاك قبش هذا ما اعرف شنو احمد ورا ذن الصخره لان هيك اثنين يمشين بحر. هو هذا اللي قلت لك عليه مو هذا واحد هيك صغير اخضر لونه. لا خلي واحد هنا نلتقي نصور على هذا الفيو. اي فيو طبوا العصائب يا الربع. تسوق واحد حبك مهايل منك مردية حبيتك أكثر من روحي تروح لغيري ليش شبيه وصل وياك لهالحالة شوف الطيبة سوت فيه حبيبتي ما يستاهل آسف عيل وحق علي شوف الطيبة سوت فيه آسف حيل وحقي علي ما وقفت بعينك أيام والعشرة مواقف ما تنعد شي اسوي لك بعد خسرت الجاني لك حبيبك والسند وتكبر علي الدمرت يا طير اش ما طريت تصويرك هم تريد يا هيا يا طير اش ما طريت تصويرك هم تريد معقولة سبحان الله تفكيرك روحك فاق صارت ذنبك الحالك مصير راح اتعلم ابقى بدونك اجا وقت الفرقه وتغييرك سويت الصح كثر خيرك اجا وقت الفرقه وتغييرك سويت الصح كثر خير نزلت انا العيون قال احبك والجنون وانت طير وانت عيش في الدنيا بطوبها واحدة حبة من زمان ويحس احبك يا وانا من تعاني من زمان وثاني يحس بوقتها اخيرا قالها قال احبك قالها
أكيد ما أريد أعوفك وجهك خيالي يصير كل ما أشوفك. وين راح مالك شو اسمه؟ الصفر. مناظر يصيروا وانت على بالي مكتوبة بالدكان اسمك حروفه. المنظر شيرين بابا شيرين ولا 21؟ شوف المنظر يجنن يجنن. لا ترى هذا المنظر يموت. هلي والله هلي سود العقل في ضد شاديش هلي طيب النخل طبع الدراويش ليلهم قهوة وفناجين ديارهم هل ورياحين كلمة هلا ورنة مواويل هلي والله هلي والله هلي سود العقل في ضد شادي